يا الله، السلام عليكم شباب. حمام زينة، ستلايت، حب الرمان، طيور كلش حلوة نظيفة. هاي اشكالهن قدامكم، ما بيهن لا طخة لا لون اسود لا شامة، طيور صافية ومنتجة وخط اول. سعر الزوج 75,000، سعر الزوج 75,000. مكان بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي موجود بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي شباب قنواتي الاولى والثانية، يحب يشترك بيهن نتشرف بيه. وهاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة، خير من الله. هاي الطيور قدامكم والطيور منتجة، امانة الله الطيور منتجة، طيور منتجة. اشكال الطيور، وبالعافية على اللي ياخذهن، لانه طيور مال بيت.